لوين بشرف معكم؟ على المخفر مشان كفي التحقيق بالمعروض اللي مقدمه ضدك عبده الاخطبوط، وعم يتهمك انك قاتل واحد من رجاله. ولا نسيت انه مراد بيك اعطاك مدة اسبوع والاسبوع انتهى. خدوه. عندك حضرة رقيب، ما حدا بمد ايده على الرئيس جميل، واذا بدكم تاخذوا حدا ولا بد تاخذوني انا. اخي هي انا عم بعترف قدامكم، انا اللي قتلته لزلمة الاخطبوط. اسعد، ما دخلك انت يا ابني، انت مالك علاقة. انا جاي معك حضرة الرقيب. يا ريس ما حدا بيقوم، تفضل. لحظة بس، إذا ما رجعت ظبط موضوع السلاح مع أبو رشيد، بيجيك ملتم قبل أذان الفجر على بيت الشيخ ياسر. أبشر. تفضل. عمي أبو كامل، ليش أخذوه للرئيس جميل؟ علمي علمك، أبصر مين دازز عليه. استغفر الله العظيم. لا حول ولا قوة إلا الله، لا إله إلا الله. عمي أبو بلال. خير يا أبو سليم. لسه في حدا بهالأيام هي؟ شو هالأسعد هاد؟ شفت لي شلون حاول يفدي الريس جميل بحاله؟ رجال الأسعد يا أبو سليم، وشهم ابن أصول، قليل بهالأيام تلاقي واحد مثله. اي والله. يعني أنت بتنازل عن معروض اللي مقدمه بحق الريس جميل؟ نعم سيدي، متنازل، وبدي اعتذر من الريس جميل، وهي قدامك، بدي بوس راسه ويا دار ما دخلك شر. إذا الرئيس جميل بيقبل اعتذاري. أكيد يا عبدو أكيد، بس أنا اللي بدي إياه منك إنك تكون مقتنع 100% إنه لا أنا ولا حدا من رجالي له علاقة بقتل زلمتك وحرق الفلوكة. مقتنع يا ريس، واللي صار هو شوية مشاكل بين رجالي وشوية زعران، لا أكثر لا أقل. المهم هلا عرفت الحقيقة. بسيطة بسيطة، لا تواخذنا يا ريس جميل، صار فيك تروح، وأنا رح كمل التحقيق مع الريس عبده. يلا السلام عليكم. الله معك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نحكي من الآخر. أسعد؟ ريسي الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. ريسي أنا حاولت فوت لعندك ما خلوني، كيف طلعت؟ والله يا أسعد كيف طلعت ما بعرف، حاسس في شيء مو مزبوط عم يصير وماني مرتاح له بنوب. شو هو المو مزبوط يا ريس؟ احكي لي. الله يسلمك يا رب. تفضل اسعد فوت. شفتوا ما قلت لكم جميل ما بينخاف عليه؟ خليني اياكي يا عمتي. الله يسلمك. سلمى نفسين ارجيله وجهزوا الغداء اوام. يلا على راسي. تفضل شرف. تفضل. تأمر امر انت. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك يا رب. تفضل تفضل بالاذن دقيقة بس. فوتوا لجوا، فوتوا لجوا. يلا يلا. اهلا بالشباب، اهلا بالشيخ ياسر. تفضل شيخي تفضل. يا الله يا ميت اهلا وسهلا. السلام عليكم. وعليك السلام. شلونك يا ريس جميل؟ ورحمة الله وبركاته. اهلا ابو كامل. قالوا لنا طلعت من الكراكون، قلنا لحالنا نجي نهنيك بالسلامة. الله يسلمك ويخليك يا رب. يا ميت اهلا وسهلا، شرفتوا. تفضلوا تفضلوا. يلا يلا. بسم الله الرحمن الرحيم.